صبرك يا وطن عادل صبر أيوب، ونفذ حتى صبرنا وطالت المدة. يا الله. ولو نزرع ورد قد ما نحفر قبور، كل بيت شهيد مخضر ألف وردة. اي والله يا الله. طشار الرمادي عبر حد دربيل، تهجير وقتل والجثث عالسدة، نفس طبع الحرامة الساكنة الخضراء، يرفض رفض قاطع تسكن بسدة. اي والله. ما هم الشعب، لا، بس هم جمع فلوس، وكاد نسى هم اليتيم ايش قد دمع عنده. ما يندل شعب قد معتصم بالله. اي والله ان شاء الله. وابطال العراق تعد الف عده. كفو. عندنا رجال صالة بثورة 20، بلا والله، مثل سيف الملاقة بساعة الشدة. يبو أكبر مثل ضاري وشيخ شعلان، نعم، كسرة وظهر لك من يوم نتعدى. اي والله. عراقيين، اي والله، عراقيين كنا ونرفض التقسيم. اي والله. ويبقى الوطن واحد ان شاء الله، والأرض وحدة، والباع الوطن أبو معمر أخ من الباع الوطن. آخ. والباع الوطن ببخس ثمن تلقاه هم ذرة شرف والله ما عنده. والباع الوطن ببخس ثمن تلقاه هم ذرة شرف والله ما عنده، ما عنده. بعد إيه؟ بعد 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 إيه؟ بعد ما انتخب شخصك وثق بيك، أيوة. لأنك خنت من أمن. أيوة. ووثق بيك، تمنيتك تقع بيدي. اي والله. واثق بك والعن روحه بجابك علي 100 مرة. أي والله. الروح ابو. اي والله، والعن روحه بجابك علي. الله. وسلام.